السلام عليكم اخواتي الغاليات، لاباس عليكم؟ هانيين؟ نتمنىكم كاملين تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة نتوما والاحباب ديالكم. مرحبا بكم معي فيديو جديد. فيديو اليوم فيه جديد les survêtements 3 pièces 2 pièces طوالين. كاين موديلات كيحمقوا كيف العادة بثمن جد مناسب كيف ما عودتكم دائما. ونبداو على بركة الله. بالنسبة لهذا الموديل الاول فهي survêt كتجي خطيرة في اللبسه، باجود انواع الخيط، خيط تركيا والجيلي من ال matelassé. بالنسبة للموديل، تقريبا جميع الموديلات اللي في هذا الفيديو فال design ديال تركيا وصنع المغرب. بالنسبة للصور، من كيكونوا متوفرين عندنا صور مباشرة راه كنحطوهم، من كيكونوا صور professionnelles كنحطوهم. Alors بالنسبة لهذا الموديل الاول، المقاسات اللي متوفرة فيه taille L، XL، double XL، 3 XL. الثمن ديالو فقط 300 درهم. ندوز معكم لهذا الموديل الثاني اللي كتكون من ثلاثة القطع، survêt غزاله في اللبسه. هذا الموديل خدمنا به العام اللي فات وحتى هذا العام. العام اللي فات كان فيه ال grenat، هذا العام فيه ال bleu marine. كيجي غزال في اللبسه. تيشيرت تحتاني فهو من ال coton ماشي نيلو، كتجي طويلة ومستوره. بالنسبة للمقاسات فيها taille L، XL، taille 2، double XL، 3 XL. الثمن ديالها فقط 260 درهم. ايضا هذا الموديل خدمنا به العام اللي فات ونظرا للطلب الكثير عليه، تعاود تخدم هذا العام بالوان رائعة. فيه ال grenat، فيه الخضر، وفيه ال bleu marine، وفيه ال noir، اربعة اللوينات، بال gilet matelassé من النوع الجيد ومخدوم بال côte في الكمام وحتى في الجيلي، من جهة العنق ومن التحت ديال الجيلي. بالنسبة للثوب فهو ثوب molletonné، qualité مزيانه، صبني وردي. المقاسات اللي متوفرة فيه L، XL، double XL، 3 XL. الثمن ديالو فقط 280 درهم. ندوز معكم لهذا الموديل. بالنسبة للسيدات اللي طلبوا مني الجيلي ما يكونش طويل بزاف، اختاريت لكم هذا الموديل اللي كتكون من ثلاثة القطع. المقاسات اللي متوفرة فيه ال M، L، XL، double XL. كيف ما كتشوفوا فالجيلي من ال matelassé ومغلف من الداخل، والثمن ديال هذا الموديل هو 290 درهم. ودائما مع الجديد المتميز، survêt deux pièces مخدومة بال molletonné، qualité مزيانه كيف ما عودتكم دائما. واخا كيكون الموديل صنع محلي ولكن كنحرص دائما باش نجيب لكم موديلات بجوده ممتازة وثمن جد مناسب. المقاسات اللي متوفرة في هذا الموديل فيه taille 1 كتلبس L، XL، taille 2، double XL، 3 XL، والثمن ديالها هو 220 درهم. اما هاد الكسوة اللي كتجي هكا كسوه sportive كتجي غزاله في اللبسه. المقاسات اللي متوفرة فيها taille 1 كتلبس ال M، L، taille 2، XL، double XL. الثمن ديالها هو 240 درهم. متوفرة في ثلاثة اللوينات، في ال gris، في الباج، وفي ال marron. اما هاد الموديل فهي survêt من جوج القطع زائد جيلي من ال matelassé. فال matelassé في الظهر وفي القدام والجناب كاين الثوب كيف ما غادي يوضح لكم دابا في الصور. موديل كيجي واعر في اللبسه، الثوب على حسابي صبني وردي، ثوب تركيا. بالنسبة للالوان فهو متوفر في ثلاثة اللوينات، في ال noir وفي ال vert militaire وفي ال bleu marine. المقاسات اللي متوفرة فيه ال XL، double XL، 3 XL. الثمن ديالو هو 340 درهم. ندوز معكم هاد ال survêt او هاد الكتمه، اللي مخدومة باجود انواع ال molletonné زائد جيلي، خدمة متقونه. بالنسبة للمقاسات فيها taille 1 كتلبس ال M، L، taille 2، XL، double XL، والثمن ديال هذا الموديل هو 290 درهم. بالنسبة لطلب اي موديل فيكفي انك تعملي screen الموديل اللي عجبك وتصيفطيه لنا في الواتساب على هاد الارقام، كنجاوبوا على هاد ثلاثة الارقام. فمرحبا بجميع تساؤلاتكم استفساراتكم. داخل كازا توصل ب20 درهم، خارج كازا ابتداء من 35 درهم، وكاين توصيل حتى لبعض الدول. اما هاد الموديل، فهي survêt كتجي غزاله في اللبسه. صور مباشرة للموديل، 3 pièces ب gilet matelassé. تقدري تلبسي gilet بوحدو مع بزاف البيسات. ال survêt هي ممكن انها تلبس بوحدها. المقاسات اللي متوفرة في هذا الموديل فيه taille واحد كتلبس L XL، taille جوج، double XL، 3 XL. البنت المقاس اللي لابسه هو taille جوج اللي كيلبس double 3. الثمن ديال هذا الموديل هو 280 درهم. بنات ما تنسوناش من تشجيعاتكم، les likes، تبارطاجيو الفيديو مع الاهل والاصدقاء. وكنشكر المتتبعات ديالي القدام وحتى المتتبعات الجداد، مرحبا بكم والف مرحبا. فإلا كان كيعجبكم هذا النوع من الفيديوهات فما تنسيش اختي انك تضغطي على زر الاشتراك او لا s'abonner او لا subscribe وتفعلي زر الجرس الاول باش يبقى دائما يوصلك جديد القناة. اما هذا الموديل فهي كيطمه 3 pièces لعشاق الاناقة والتميز، مخدومة باجود انواع ال molletonné مع ال gilet غاية في الروعة. وبالنسبة للمقاسات اللي متوفرة في هذا الموديل فيه taille واحد كتلبس ال M L، taille جوج، XL، double XL. الثمن ديال هذا الموديل هو 260 درهم. اما هذا الموديل فهو توفر بالوان جديدة، كيطمه deux pièces طويلة طومي بثوب ال molletonné lycra ديال تركيا. صور مباشرة راه كتبين لكم الجودة ديال الثوب، مخدوم بالطرزه، وفيه القب وفيه حتى الجياب. والمقاسات المتوفرة taille XL، double XL، 3 XL. والثمن ديال هذا الموديل هو 250 درهم. اما هذا الموديل فهو موديل تركيا، يعني ال design ديال تركيا وصنع محلي. فالصور مباشرة الموديل، يعني شوفوا لي الخدمة la finition الثوب وكيجي غزال في اللبسه. والمقاسات اللي متوفرة في taille واحد كتلبس L XL، taille جوج، جوج XL، 3 XL. غير واحد الملاحظة البنات، المقاسات فيه وافيين. الثمن ديالو هو 250 درهم. والعشاق les survêts simples اختاريت لكم هذا الموديل اللي كتجي survêt طويلة بالقب مع السروال دروه ماشي slim. بالنسبة للمقاسات اللي متوفرة في هذا الموديل فيه taille واحد كتلبس L XL، taille جوج، جوج XL، 3 XL. الثمن ديالها هو 240 درهم. والبنات اللي طلبوا مني les survêts مقاسات صغيرة اختاريت لكم هذا الموديل، فيها taille M L XL double XL، متوفرة في الوان رائعة، جوده مضمونه، توب تركيا. بالنسبة للثمن ديالها هو 220 درهم. اما ال survêt اللي كتجي هكا طويلة بالسلسلة، السيدات اللي طلبوا مني les survêts بالسلسلة، توب molletonné lycra، جوده ممتازة. المقاسات اللي متوفرة فيها taille L XL double XL 3 XL، والثمن ديالها هو 230 درهم. اما ال survêt اللي هي بحله جديدة، مخدومة ب skaï وال molletonné skaï الممتاز، كتجي غزاله في اللبسه و style جديد. الثمن ديالها هو 240 درهم. والمقاسات اللي متوفرة فيها taille واحد كتلبس ال M L، taille جوج XL double XL. وباش نرضي جميع الاذواق حطيت لكم حتى هاد الموديل ديال الكسوة sportive، توب ال molletonné lycra. المقاسات اللي متوفرة فيها L XL double XL 3 XL. الثمن ديالها هو 180 درهم. ودائما مع الجديد والحصري كيطمه 3 pièces، السيدات اللي كيبغيو هكا شي حاجة دافيه وشي حاجة متقونه، فال gilet غليظ وال survêt راها مبطنه من الداخل كيف ما كتشوفوا، فالثوب راه غليظ وجوده ممتازة. المقاسات اللي متوفرة فيها taille واحد كتلبس ال M L، taille جوج XL double XL، والثمن ديالها هو 280 درهم. اما هاد الموديل الاخير فهي survêt 3 pièces بتوب ال molletonné qualité top. المقاسات اللي متوفرة فيه L XL double XL 3 XL، والثمن ديال هذا الموديل هو 240 درهم. بهذا غادي نكون وصلت معكم نهاية الفيديو. نتمنى هذا الفيديو اليوم ينال اعجابكم. ما تنسونيش من ال like والتشجيعات ديالكم، شي commentaire زوين في حالكم. الى فيديو قادم بحول الله.